اي اللهم اش خير ولا نقير. نحيد عليا بعد هذا وبين ما وجدت البقيه. الله أكبر. المغرب ودن ويلا حطيت هادشي. يا بسم الله. أويشة وانتي فين هي الحريرة؟ يا فطرتيو؟ لا غنتسناك. يا ما سمعتيش ودن ورا العصر يا المقلوب. معنا سائل، تفضل سيدي. أبغيت نفترسك الله يجازيك بخير. ويا فترس انت هو مكمل بيه الفطور. أكد ناعس سمعتو يودن ما فطرت. تا جات المرا قالت لي راه العصر اللي ودن. ياش ندير درك؟ وباش فطرتي بالماء ولا بالتمر؟ غير عصير وجوج بيضات. وانت غاسكت وعلى بود تنزل على التقنيه كنت صابت قدامي تا هي. ان شاء الله خير. من بعد الفاصل تسمع الاجابه. قدور ياش بغيتي؟ يا نو تجيب لينا مطيشه والكرافس. اجيك في الراس. اعطيني تسع وها العار. قدور ايش نو تاني؟ جيب الدقيق والزيت. هدكي هسي اعطيني تسع. قدور خيت مش طبك احلى هادي. القضية حامضة. مالك تاني؟ البوطة سالات. واعطيني تسع عارضة. وانت ماني انا على هاد الحال. ما حيلتي للشقا وللطياب، ما حيلتي لك تبرد فيا غديدك. انا غدا لدارنا وتهنى مني. يلا حسب الدروج. الله الله على المسمن. الله الله على ريحة الحريرة. ياش غنقول لكم؟ يا الهلال خاطينا عيالات وصافي. اتهلاو فيهم وصبروا عليهم. وها الشاطيو الناس برعة فطور وانا طول الحرور. وفينا كاع العواوج. الو الو. والدار خالية الدار بلا بيك يا ويشا الحنينة. الدار خالية الدار بلا بيك يا ويشا الحنينة. بعد مني. ها العراويسي غارجعي وكل شي تصلح. يا سير الكوزينة انا فيها. وهز كاس هاهو وضربوا مع الارض. هاهو تهرس. ولا رديتي كي كان نرجع ليك. ورا ديال بلاستيك ما وقع لي والو عويشه. يا جدي نديك الموت يا الصقع اللي عطاني الله.